شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث تقدم لكم ماكينة مكبس حراري أحمر ماركة المهندس منسي إنتوباك. الماكينة بتقوم بإلحام جميع الطبقات الحرارية على فوهة العبوات البلاستيكية المختلفة من جراكن وبرطمانات وأزايز. الماكينة سهلة الاستخدام، بتشتغل على كهرباء المنزل العادية 220 فولت. فيشة الماكينة مزودة بفيوز لحمايتها من الارتفاع المفاجئ في التيار الكهربائي. عندي لوحة التحكم للماكينة، ده زرار باور بقدر اشغل وبفصل من خلاله الماكينة. دي لمبة بيان بتنور معايا لما بظبط الحرارة، وبتفصل بمجرد وصول الحرارة للرقم اللي انا ظابطها عليه. ده تايمر حراري مدرج من 50 ل 250 او ل 300، بقدر ازوده واقلله حسب خامة الطبة اللي معايا. ده الجزء الحراري الخاص بالحام الطبة، بتحكم فيه من خلال الدراع ده، وبقدر اتحكم في المسافة من المكبس للجزء الحراري حسب حجم العبوة اللي معايا، حسب ارتفاع العبوة، من خلال المسمارين خلف الماكينة، المسمار ده والمسمار ده. بقدر اعلي الجزء الحراري ده او انزله. النهاردة هنعمل تجربة على صبغة شعر. ده شكل الطبة اللي معانا، طبة حرارية مقدمة إليكم من شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث. بنقدم لكم جميع الطبات بجميع المقاسات وأجود الخامات. حط الطبة على العبوة بالشكل ده، وابدأ انزل عليها بالمكبس. ثواني، بسيبها ثواني. بعد كده ببدأ ارفع المكبس. تمت عملية لحام الطبة. الشكل ده ما يكونش عندي تسريب في العبوة. الماكينة زي ما شفنا سهلة الاستخدام، ممكن اي حد يشتغل عليها. ماكينة مكبس حراري احمر ماركة المهندس منسي إمتوباك، مقدمة اليكم من شركة مهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث. شرح محمد حسن، تحت إدارة وإشراف مهندس أحمد حسن، مدير فرع مدينة نصر.